بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، من أمور المسلمين التي يتوجب أن يعيدوا النظر فيها أن كثيرا منهم يتعبدون الله سبحانه وتعالى في صلاتهم وصيامهم وأعمالهم دون أن يتلمسوا المقاصد من هذه العبادات. الله تعالى خلق الإنسان من طين وروح، فكلما غلبت على الإنسان جوانب المادة أثقلته إلى الأرض، فاحتاج إلى نفحات إيمانية ترقى به إلى عالم الروح. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذن هناك ارتباط بين عباداتنا التي نؤديها وبين الأهداف التي نسعى إلى تحقيقها. وإذا أدى الإنسان هذه العبادات دون أن يتنبه إلى المقاصد أتعب نفسه وأهلكها دون أن يجني هذه الثمار. إذا نحن المسلمين نتعبد الله سبحانه وتعالى بهذه العبادات لنتحصل الأجر العظيم والأهداف السامية والأمور التي تسعدنا في حياتنا وفي آخرتنا. ناخذ واحد من الاثنين. السلام عليكم. The Sheikh started by praising Allah subhanahu wa ta'ala and His messenger, and he talked about the people are praying to Allah and they don't know what is the maqasid, what should the ibadah take you, what is the next step to it. Allah have created us from soul and mud, meaning this is the idea of it. We have to connect the ibadah to why Allah asked us for this ibadah. When we do any ibadah, every ibadah we do, we're requesting Allah for the great ajr. This is the main idea of every ibadah. That's how we have to understand why the ibadah is there. That's about the Shaykh. أيضا أيها الإخوة والأخوات، لما بين الله تعالى هذا الارتباط بين الصيام والتقوى جاءت أحاديث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم تؤكد هذا المعنى، فيقول عليه الصلاة والسلام: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. أي أن الإنسان الذي يترك الطعام والشراب ولا يمتنع عن باقي المحرمات والممنوعات فليس هناك حاجة من صيامه، لأنه لم يحقق الهدف من هذا الصيام ومن هذا الامتناع عن الطعام والشراب. فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه، أي أنك أنت أيها المسلم إن امتنعت عن الطعام والشراب دون أن تحقق الهدف لم تحصل هذا الأجر العظيم الذي يريده الله لك ويريد أن يصل إليه. كما يخبرنا أيضا صلى الله عليه وسلم: كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش والعياذ بالله، وكم من قائم ليس له من قيامه إلا التعب والنصب. لماذا؟ لأنه لم يتحقق من هذا الارتباط بين العبادة وبين العمل. You have to connect between the act and the taqwa of the act. Why should you do it? The hadith is saying that if you don't lose the lying, azur is the worst part of lying. If you don't lose the zur and the act of the zur itself, you don't get reward from fasting. And the Prophet ﷺ said, if you don't some people are fasting even though they are not getting any reward from their fasting except hunger and thirst. And some people are standing and praying for the sake of Allah, and the only thing they gain at the end is tired and what do you call it? Fatigue. And fatigue. This is the idea. You have to know what should we take from each act we do in the sake of Allah. When you do the act, you have to think what is the purpose of it and how can you get the higher ajr.
إذن أيها الإخوة والأخوات، ما هي حقيقة هذه التقوى التي نقصدها من هذه العبادة؟ اختلف العلماء وتنوعوا في تعريفهم للتقوى، وخلاصة أقوالهم أنها حالة وجدانية في القلب تشعر الإنسان بدوام التذكر والمراقبة لله تعالى، فكل عمل وكل قول وكل فعل من أعماله يجب أن يكون مراقبا فيه لله تعالى. حالة من الإيمان والتذكر واليقظة تدفع المسلم إلى الطاعة وتمنعه من المعصية. حالة من الإيمان والوجدان تجعل الإنسان يكون حيث أمره الله ويبتعد حيث نهاه الله سبحانه وتعالى. فإذا تمثل المسلم بهذه الحقيقة فترك الطعام الذي يباح له والشراب الذي يباح له والأعمال والطيبات التي تباح له في فترة الصيام سيكون قادرا على ترك المحرم في غيرها من الأيام. إذن شهر رمضان تدريب على الامتناع عما حرم الله وتدريب على التزود مما أعطاك الله. أعود أيها الإخوة والأخوات إلى الحديث الذي ذكرته لكم بالأمس، لما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أتاكم شهر رمضان شهر افترض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة، تغلق فيه أبواب النار، تصفد فيه الشياطين. بعض المسلمين يفهم من هذا الحديث أن الشياطين تربط في شهر رمضان، وكأننا نريد أن ندرب ونعود شبابنا وأنفسنا أن نلقي التبعات على الشيطان والآخرين. وقد فسر بعض العلماء هذا الحديث تفسيرا مهما، قالوا: الشياطين لا تصفد يعني تربط، وإنما بطاعتك أيها المسلم بهذا الصيام لله تعالى وتركك للمنكرات ومراقبتك وتقواك لله تجعل الشيطان كأنه مصفد، وبهذه الأعمال الصالحة التي تكثر منها كأن أبواب الجنة كثر فيها الداخلون فأصبحت مفتحة، وأبواب النار قل فيها الداخلون فكأنها مصفدة. إذن يعود عليك أيها المسلم أن تستشعر هذا المعنى وأن تحييه في حياتك، ولا تقل الشيطان مربط ويوسوس لي. لا بد أن تبدأ بنفسك، فإن تمسكت وراقبت واتقيت الله أنت بنفسك تصفد شيطانك. جعل الله تعالى شياطيننا جميعا من المصفدين إن شاء الله. I didn't write after him, but I tried to memorize what he said, mashallah. Okay, the taqwa is a situation that it takes from the heart. The main idea is that the taqwa is you do what Allah asked you and you stop from what Allah asked you not to. You should be in a place that Allah wants you to be there, and you shouldn't be in a place that Allah didn't want you to be there. Means that if Allah wants you to be in the masjid, He will see you there. If Allah doesn't want you to be somewhere else, He shouldn't find you there. Okay, this is taqwa. The Shaykh is reminding of the hadith yesterday, which is a wrong hadith again. It is authenticated. Yesterday it seems that I said it's not, but it is. أتاكم شهر رمضان تصفد فيه الشياطين، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتصفد فيه الشياطين. كويس يجي مني. This means that the Shaykh is saying that some of the people understand that the shayateen, the devils, the Satans are handcuffed. But really there is another saying that from our good deeds, from our acting in the sake of Allah, the shayateen is not. It's like as they are handcuffed. That's how this says. Not only that, because the people are doing very good deeds, all of us are going towards heavens, and if no one is going to the hellfire. This is how it looks. We should act in a way that shows that our way going to a Jannah. This is the main idea of how the maqasid you should know. That's what Shaykh said. أختم لكم أيها الإخوة والأخوات بهذه القصة التي أوردها ابن كثير رحمه الله. ابن كثير له كتاب يفسر فيه القرآن العظيم بأقوال من القرآن، بآيات من القرآن وأحاديث من النبي صلى الله عليه وسلم وأقوال للسلف الصالح رحمهم الله. فيذكر قصة لأحد الشباب، قال شاب وهي تعبر عن التقوى والتذكر، قال رجل ربى ابنه على تقى من الله سبحانه وتعالى ومراقبة الله،
فلما أصبح ابنه شابا عجبت به فتاة من الفتيات أو بغي من البغايا، وهو يمتنع عن فعل المعصية لأنه نشأ على القرآن وطاعة الله. قال وذات يوم تحايلت عليه تلك المرأة وأرسلت تطلب حاجة وكأنها عندها في بيتها أمر عظيم يحتاج مساعدة الشاب. قال فلما دخل الشاب لإنقاذ القوم أغلقت الباب وأرادت منه أن يقع بالمعصية والفاحشة. فإذا بالشاب وهو قد تربى على طاعة الله تعالى يتلو قول الله سبحانه وتعالى إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. الفرق بين التقى وغيره، المتقي وغيره، المتقي يتذكر وغيره يغفل. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان، وكلنا معرض لوساوس الشيطان، وساوس شياطين الإنس والجن. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. قال أعادها مرات ثم سقط من هول الموقف. فإذا بالمرأة تخاف فتقول لجاريتها خذي هذا الرجل أو الشاب وضعيه في السوق وقولي للناس قد شرب من الخمر حتى ثمر ثم أغمي عليه. فاجتمع عليه الناس فجاء والده وقد رباه على طاعة الله ورباه على القرآن وعلى التقوى، فتعجب والناس يتكلمون في ابنه، فوقف أمام ابنه متعجبا وابنه مغمي عليه. فقال يا ربي إن كنت ربيت ابني على طاعتك فأرني آية فيه. فإذا بالولد يقول إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. ثم يتوفى الولد فيأخذوه ويدفنوه، فيسأل أو يسأل عنه سيدنا عمر رضي الله عنه، وكانت الحادثة في عهده، فقالوا حصل معه كذا وكذا ثم دفناه. قال فخرج عمر رضي الله عنه إلى القبر وسلم على صاحب القبر ودعا له، ثم قال عمر رضي الله عنه ولمن خاف مقام ربه جنتان. قال الحاضرون فسمعنا صوتا يقول قد وجدتهما يا عمر، قد وجدتهما يا عمر. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم ممن صام رمضان حق الصيام، ومن الذين اتقوا الله تعالى حق التقى، وأن يغفر لنا الذلات ويجعلنا إن شاء الله من أهل الجنان. وجزاكم الله خيرا جميعا. جزاك الله خير. The Sheikh finalized the story that a man brought his son up in understanding what the taqwa is and what he should take care of. And one day there was a lady who loved him a lot and she wants him, and one day she said that I have a big problem in my house, please come and help me. And because he's a good man, he went to her and tried to help. When he came in, she locked the door and she said, I have to do it. And he recited the ayah. When he came in a problem, he recited this ayah. إِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا. If you remember Allah. And he was touched or he was attacked with a shaitan. Words, تذكروا. They remember. فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. They see the truth. He kept repeating and repeating this ayah until once he went in a coma, like he dropped. And the lady saw the boy dropping in front of her. What can she do? She said to her servant, take him out and say to the people he was drunk. And his father came. His son is now blamed as he was drunk. And he said, oh Allah, show me something that I brought my son right. And the boy immediately said, recited the ayah again. The people who are touched by the shaitan, the Satan, when they remember, they look, they see the right path. He kept on saying it twice and he died. The people took him, put him in a grave, they prayed for him and put him in a grave as anyone that died. But when they said to Umar, and this story is that was at Umar time, he went to him and he prayed to him and he said, وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. The man who was scared from Allah, he had two jinan, two gardens in the hereafter, and he heard a voice saying, I have seen these two jinan. If you bring yourself and you bring your kids,
on taqwa, you will be on the right path. Know your way. Understand that Ramadan comes and goes. You have to win it, and win it. All the time remember the maqasid of Allah subhanahu wa ta'ala, and remember that the bonuses come and go. It's up to you to choose it, inshallah. Jazakumullah khair wa subhanahu wa ta'ala.